السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة عملت لكم حاجة بصراحة. هي كانت بالنسبة لي أنا مفاجأة. عشان مطولش عليكم. أنا جبت الصابون. براوي الصابون اللي هي أي صابونة بتخلص بتبقى حتة صغيرة كده. حوشتهم كلهم ورحت واخداهم وحطيتهم في حاجة بلاستيك. وجيت رحت واخدة شوية مية، غليت شوية مية وحطيتهم وغطيتها. سبتهم زي ربع ساعة نص ساعة. وجيت رحت قلبتهم حلو قوي. وجيت رحت عاملة مكررة نفس الحكاية، شوية مية برضو صغيرين، وغليتهم وحطيتهم عليه. وجبت المضرب اللي بالكهرباء ورحت ضربهم كويس قوي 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 قوي. ورحت جاية. طبعا في حتت قطع كده بقت كبيرة، مش عايزة يعني ما دابتش. فجيت رحت شايلاها على جنب وعملت كده. ده شاور جل. طبعا بصراحة انا ما همنيش الشكل، انا حطوه في ازازة كده اللي هي اي ازازة عندي. اللي همني المضمون بصراحة. على ما اشوف ازازة تانية احط فيها شاور جل. يعني شاور جل بصراحة. بصوا كمية كبيرة، وكانت براوي صابون شوية صغيرين. المهم ريحة والملمس بتاعه. والله بصوا يعني حتى انا في الازازة. بصوا مش سائل ولا حاجة. بصوا بصوا يعني لما بيترج. ده شاور جل يعني. مش صابون ومش ميه. ومركز حقيقي وريحته حلوه قوي. بقى شويه صغيرين اللي هي القطعه دي. انا برضو غليت شويه ميه وجيت رحت ضربه تاني عمل لي فوم كده. الفوم ده بقاله ساعه او اكتر، او ساعه ونص. زي ما هو ما جرالوش اي حاجه، ولا هبط ولا ملمسه، زي ما هو خالص. يعني ده ممكن برضو غير الشاور اللي احنا ناخده، ممكن نغسل بايدينا، نستخدمه في اي حاجه. لو في ألمونيوم انا برضو قلت اجربه. جبت ألمونيوم ورحت غسله بيه الألمونيوم. بصراحه تحفه والله العظيم. يعني ومن شويه براوي صابون شويه صغيرين عمل لي بص فوم قد ايه. وعمل لي شاور جل حقيقي يعني حلو قوي. وفي الاستخدام حقيقي بجد والله انا جربته، لا حلو قوي. ونغسل ايدينا للشاور إيه لا. وحقيقي هينفعنا. فقلت ان انا اوريكم الفيديو ده واوريكم انا عملت ايه. واتمنى انتوا تجربوه، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير. واشوفكم على خير. باي باي.